الكتاكيت الحجين القمر اللي قدامنا دي انا جايباها النهارده من معمل البرماوي اللي كنت فاتحه فيه البث المباشر. عجبتني جدا، كمان دورتها قليله وبتشيل اوزان حلوه عاليه في وقت قليل لو ربيناها بطريقه صحيحه. عايزه اديكي كام وكام معلومه كده عن تربيه الفراخ الساسو. البعض بيخطأ في تربيتهم وبيجيبهم بيربيهم مع الفراخ البلدي بنفس طريقه تربيه الفراخ البلدي، وللاسف ما بيبقوش كويسين وما بيشيلوش اوزان عاليه، ودي حاجه مش حلوه. طيب انا امبارح صورت لحضراتكم الكتاكيت البلدي اللي انا جايباها، وانا جايبه حاليا النهارده الكتاكيت الساسو. ينفع ان انا احطهم مع بعض؟ لا ما ينفعش. وينفع ازاي؟ لو حطيتهم معاهم هيتربوا تربيه عاديه وهيبقى اي كلام، علشان نكون ايه نمشي بطريقه صح كده. لكن لو ربيتهم لوحدهم لوحدهم كده هيكونوا احسن. هحطهم لوحدهم واظبط لهم